بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم في لقاء متجدد من برنامج قوارير. في علم النفس التربوي في نظرية شهيرة جدا اسمها نظرية التعلم الاجتماعي للعالم ألبرت باندور. اتكلم فيها وقال في النظرية دي إن أولادنا في سن المراهقة مش بيتعلموا من كلامنا إحنا كآباء وأمهات المباشر وأوامرنا المباشرة. أمال بيتعلموا منين؟ قال إن هم بيتعلموا بالنمذجة والمحاكاة، يعني بيمتصوا القيم والتصرفات من النماذج اللي شايفينها ومبهورين بيها، سواء النماذج دي بقى جوه البيت أو بره البيت أو على السوشيال ميديا أو في أي مكان. أي حد هو منبهر بيه وعينه بتلمع لما بيشوفه، خلاص هو بيبدأ ياخد منه بعض المعايير وبعض القيم. طيب، السؤال اللي دايما بيطرح نفسه في لحظات الغضب والصدمة، ازاي كان سيدنا النبي عليه أفضل الصلاة والسلام بيتعامل مع أخطاء الشباب الصادمة الكبيرة اللي احنا شايفينها كارثية، أو رغبتهم في التمرد وفي التقليد وفي كل اللي احنا بنعاني منه دلوقتي مع ولادنا. النبي عليه الصلاة والسلام وضع علينا قاعدة ذهبية، وهي إن ولادنا اللي بيمروا بيه، قال إن إحنا لازم نتعامل معاهم باللين. ما كان لين في شيء إلا زانه، وما انتزع منه إلا شانه. وتعالوا نشوف الحكمة النبوية في التعامل مع قصات الشعر اللي بتتعمل دلوقتي، والقزع اللي هم بيبقوا عايزين يعملوه قصص حتة وعامل حتة ومش عارف ايه وشكله غريب. حصل نفس الموقف مع سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام، وشاف صبي عامل الحلق اللي هو يشبه القزع. سيدنا النبي عمل له ايه؟ لا راح ضربه ولا شتمه ولا قال له ما عندكش دين، ولا قال له ايه المنظر اللي انت عامله ده، ولا تعليقاتنا اللي احنا بنعملها مع ولادنا شكلك مقرف هتروح النار وبتاع، ودي منظر حلقه، ده شكلك عامل زي مش عارفه سواقين الايه، وابصر مع كامل احترامنا طبعا لكل المهن، ولكن بالتعليق الدارج اللي بيتقال لبعض الابناء. ولكن قال له ايه سيدنا النبي؟ قال له يا تتركوه كله او تحلقوه كله، يعني يا تحلقوا كله يا تسيبوا كله بس. طيب، وجهة النظر اتقالت بكل هدوء وحسم. هو كان حاسم الرسول، احلقوه كله أو اتركوه كله. الرسول صلى الله عليه وسلم كان في ثبات انفعالي، ولكن مع حكمة وحنان وهدوء. احنا النهاردة هنتكلم في ملفات مهمة جدا في موضوع المراهقة. المظهر اللي كتير من الاباء والامهات يقول لك انا مكسوف منه وانا مش ماشي معاه، ده اللي هو عامله ده حاجه تكسف والله العظيم، ولا اقدر امشي معاه في الشارع اقول لهم ده ابني ابو شعر منكوش ولا عامل قزع، ولا التانيه اللي مشمره لي كمها لحد هنا والطرحه من غير دبوس وطايره. مين دول اللي امشي معاهم في الشارع؟ يا خساره تربيتي فيهم. دي نقطة تانية، السوشيال ميديا واللي بيعملوه والتيك توك، وطول النهار فاتحين اللايفات ومش عارفة عاملين ايه وبيتكلموا ايه، وممثلين واللي بيتفرجوا عليهم ولاعيبة الكرة، كل ده هاوس دماغهم ومش بيذاكروا ولا عارفين اي حاجة. تمرد كبير جدا، علاقات عاطفية بيدخلوا فيها، كل ده نعمل فيه ايه ونتعامل معاهم ازاي؟ ننزل فيهم ضرب، نحرمهم من المصروف، نقفل عليهم النت، نموتهم يعني، ولا هنعمل ايه؟ اللي هتساعدنا النهارده وتطيب بخاطرنا وتهدينا كآباء وأمهات دكتورتنا الفاضلة دكتورة منى صبحي، دكتوراه في التربية ورئيسة المنتدى العالمي للفكر والثقافة. السلام عليكم وأهلا مرحبا يا دكتورة. عليكم السلام ورحمة الله، جزاكم الله كل خير. أهلا وسهلا، مرحبا، تفضلي. اهلا وسهلا بحضرتك. احنا النهارده بقى كآباء وأمهات بنقول لك الحقينا، احنا عندنا مشاكل كتير وعندنا حاجات مش عارفين نتعامل فيها صح ازاي. خليني ابدأ مع حضرتك بحاجة بصراحة كتير من الآباء والأمهات وأنا بسمعها، أنا مش هنزل أمشي معاه بمنظره ده. إيه اللي هو عامله في شعره ده؟ منكوش ولا لابس لي الحزازات في إيده ولا لابس السلسلة؟ وتلاقي الأب والأم ناس ملتزمة ومتدينة وعلى خلق، والبنت اللي نازلة لا عاملة طرحة من غير دبوس، بحاجة عارفة الموضة دلوقتي السيئة دي، ونص شعرها باين ومشمرة كمها، وأمها نازلة بقمة احتشامها وزيها الشرعي، تقول لك لا أنا أمشي جنبها تفضحني، ده أنا تعبت منها. نعمل إيه يا دكتورة في الوضع اللي إحنا فيه ده؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هو حقيقة الوضع يعني مش لطيف، بس يعني نقدر نخليه في يوم من الأيام لطيف. يعني لو إحنا فقط تعاملنا مع أولادنا المراهقين كما تعامل الرسول صلى الله عليه وسلم من خلال نقطتين. السلام.
من خلال وجهة نظر، نفهم وجهة نظر أولادنا. رقم تاني الإطار المرجعي. فوجهة نظر أولادنا إن هو بيحب يثبت ذاته، بيحب يقلد غيره. ما فيش مشكلة لو هو عمل، يعني مش هيخرج من ملة، ده نسمعه من الأولاد، مش هيخرج من الملة، يعني فيها إيه؟ طيب يعني موضوع إن إحنا بناخد على الموضوع زي ما إحنا بنقول على أعصابنا، وده حرام وده أيوه حلال ودي حدود، وده الله سبحانه وتعالى نهى عنه وإحنا إمم. خايفين من الحساب. هو مش واضحة عنده هذه الأمور. ليه؟ لأنه النضج العقلي مع النضج الانفعالي ما وصلش لمرحلة الاكتمال والنضج اللي إحنا وصلنا له أو اللي إحنا نتمنى له، هو لسه في الطريق. فيعني أولادنا دلوقتي طالعين، عارفة السلالم المتحركة بتبقى في المول اللي بيطلعوا الأولاد، واحدة استحالة وهو طالع على السلم تقولي إنه هو وصل. هو طالع، بس هو لسه ما وصلش. ما اقدرش ابدا احمله مسؤوليه انه وصل ويجيب لي مثلا طلب او كذا، لا هو لسه طالع. في اولادنا لسه بيتدرجوا في مدارج النضج. فموضوع التنازع بين النضج العقلي والانفعالي وحب للمظاهر وحب التقليد وحب التقليع وحب ان هو لما يشوف حاجه يعمل زيها، ده شيء طبيعي من هذه المرحله. فأنا لما بفهم هذا الأمر إن دي وجهة نظره، هو له ضد الدين ولا هو ضد الإسلام ولا هو ضد أي حاجة على الإطلاق، هو بس بيحاول يقلد، بيحاول يجرب، ياخد مساحة هو ما بيعتبرهاش غلط، هو بيعملها مساحة للتجربة. هي بالنسبة لي غلط، بالنسبة لي حرام، بالنسبة لي عيب، بالنسبة لي ما يصحش، بالنسبة لي ده موضوع تاني، ده النضج اللي أنا وصلت له. لكن هو لسه ماشي في حقل الألغام اللي هو بيعتبر إن هو بيجرب فيها إيه. فحتى لما إحنا بنشوف إن الرسول صلى الله عليه وسلم لما تقدم له الشاب اللي في القصة المعروفة وقال له إذلني بالزنا، بكل بساطة، على الرغم إن الزنا دي جريمة ومن الكبائر ومحدش بيجرؤ، يعني حتى اللي عايز يرتكب هذه الجريمة بياخدها في السر في الدرة. لا ده داخل قدام كل مجمع من الصحابه كده، اذن يا رسول، ده عايز الاذن كمان. الموضوع لما بتنزلي الى مستوى الشاب ده، هو وجهه نظره ان دي امر، يعني هو بس عشان بيحب الرسول صلى الله عليه وسلم وحاسس انه هو يعني هيسمع له ويجيبه على هذا السؤال برغبته. فهو ده المدارك بتاعته وصلت لغايه هنا فقط. فوجهه نظره ان الموضوع بسيط، بس هو محتاج اذن. طيب وايه كمان؟ فهنا الرسول صلى الله عليه وسلم تعامل معه بالإطار المرجعي. أنت إنسان نشأت في بيئة حرة عربية، يعني بتفهم في الشرف وتفهم في النخوة، ما كلمهمش نهائيا في موضوع الدين. ما كلموش إن حلال وحرام، لا. هو أول حاجة يعني لما هو استوعب الرسول صلى الله عليه وسلم إن ده شاب صغير لسه ما عندوش خبرة في الحياة وبيحاول يجرب، فنزل لمستواه مباشرة وقال لهم ادنوه مني. ادنوه مني يعني قربوه مني نفسيا وبدنيا ومكانيا. أيوه. ادنوه مني. هي دي الفكرة، ان احنا ننزل لمستوى اولادنا ونفهم هو بيفكر ازاي. لما بيفهم هو ايه الاطار المرجعي بتاعه. الاطار المرجعي هو اولادنا تربوا على الحلال والحرام وعيب وما يصحش، واحنا كنا يمكن نموذج لطيف او يعني ايا كان، ما تربيناش في بيئة جاحدة للاسلام او للقيم. تمام، يعني اتشكلت في وعيه ان احنا في ده الاطار بتاعنا. طيب انا ممكن ارجعه للاطار بتاعه بس بهدوء، من دون ما يبقى فيه اي اشكاليه. فالرسول صلى الله عليه وسلم عمل كده، فاخذ الاطار اللي هو القيمي اللي هو الشاب نشأ فيه، قال له اترضاه لامك. بدا بالام، لانه الام بالنسبه له شيء مقدس جدا. فلما تخيل الولد ان امه لا، قال لك لا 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 لا، قال له طيب وسع له البعد بقى ان طبعا الناس كمان لا ترضوا لامهاتهم، بدا يبقى معاه ام كذا. فهي كانت عمليه توسيع للابعاد في داخل منظومه القيم اللي هو مقتنع بها. فاحنا لو بنتنا هذه المساحه الدافئه او الدفء النفسي اللي بين المعلم او المربي او الام او الاب بين المراهق، هنقرب المسافات بشكل كبير جدا. اللي خلى الولد يقبل على رسول الله صلى الله عليه وسلم العلاقه الدافئه اللي بينه وبين الرسول صلى الله عليه وسلم. فالنقطه دي خطيره، احنا لما بنفقدها كل اللي عندنا مش هيوصل للقدامنا. بالظبط. وكل الاطار المرجعي انا بحاول اجيبه هو مش هيقتنع بيه. ليه؟ لانه اساسا انا بقول بس في خط مقطوع. عارفه لما تيجي عشان تحطي شاحن في وهو مقطوع، ما هيشحن منين؟ فاحنا محتاجه ان نقطه ان نوصل اولادنا لموضوع الاتزان النفسي عن طريق فهم هو بيفكر ازاي. ننزل لمستواه، نحاول نوسع له الابعاد واحده واحده. اذا كان في حاجه ما فيهاش حرمانيه زي الشعر يعني مكروهه والسلاسل والحاجات زي كده،
احنا ممكن نقول له لاولادنا، ممكن يعني انت راضيه عن نفسك؟ راضيه عن نفسي. انت عايزه تسيبي الطرحه من دون دبابيس؟ راضيه عن نفسي. بس خدي بالك، خدي بالك، انت انسانه مسلمه، والله سبحانه وتعالى امرنا بشروط الحجاب بالشكل ده، وامر الانسان الرجل يبقى شروطه كذا. خلاص هي قلتيها مره، وبعد كده يمكن قلتيها مرتين 3 4 في اجواء هي ممكن تسمعها، مش في كل مره في كل دقيقه، لا، في الوقت اللي هي قادره على ان هي تستوعب. هناخد وقت، هناخد وقت، هتجرب، هتغلط، وهندخل بقى في موضوع نفس الحكايه، من موضوع التدخين، موضوع المخدرات، موضوع العلاقات هنتكلم فيهم اللي بالتفصيل، ولكن كل هذه دكتورة الامور. في انا بعض بتكلم كل الأمهات هذه الانحرافات. بتحلف على بناتها تقول لها والله ما انت خارجة من البيت، وبعض الأمهات يعني، ودي شكاوى وصلاني كتير وأنا بوصلها لحضرتك، تقول لي لما بلاقيها نازلة كده حاطة ميك اب وكأنها مش لابسة حجاب، نص شعرها باين ومشمرة كمامها ورقبتها كلها باينة والبنطلون ضيق، فبروح جايباها من شعرها كده من على الباب واروح مدخلاها ومديها العلقة المحترمة، واحلف عليها اقسم بالله ما انت خارجه من البيت الا لما تتظبطي يبقى شكلك محترم، وباخد منها الموبايل وبفصل عنها النت ومش بديها مصروف. ايه رأي حضرتك في حاجه زي كده؟ لا، انا مع حضرتك في العقاب، بس مش بالشكل ده. امم يعني الاهانه والتجريح لا، ده اساسا مش موجود عندنا في الاسلام. يعني الغضب ده له حدود، العقاب له حدود، لكن الشكل اللي احنا بنعمله ده مش صح، لانه بيكسر نفسيه البنت او بيخليها في يوم من الايام متمرده. واحنا عندنا 3 اشكال من اشكال المراهقه خطيره جدا، لو احنا دفعنا اولادنا لها يفضل طول عمرهم موجوده فيهم، اللي هي المراهقه الانسحابيه، اللي هي بقى من كتر ما مضغوطه ومكبوته وفي سيطره وفي تحكم وفي كذا، ممكن بقى تاخد نفسها كده بينها وبين نفسها وتدخل في موضوع الانطواء والاكتئاب والحاجات زي كده، اللي بالظبط، حقيقه ايوه. خطيره جدا النقطه دي، امم وتنسحب امم معها طول حياتها. امم والشكل الثاني من اشكال المراهقه العنيفه اللي هتمتد ايضا، اللي هي العدوانيه المتمرده. طيب انت النهارده منعتيني وما نزلتنيش وما خليتنيش، طيب انا بكره هلبس الحجاب واعمل كل حاجه، اول ما اوصل لاول الشارع هقلع الحجاب. اه واحنا بنشوف الملحدات وبنشوف العلمانيات وبنشوف اللي رموا الحجاب في المطار وبنشوف الاشكال دي كلها، دي مراهقه عدوانيه متمرده على كل المنظومه. لا مش بس عدوانيه ومتمرده، لا، وده انا بعاقب الامهات والاباء لما بعمل عكس ما هم عايزين. بالظبط. ده هينسحب معاها لسلوك حياتها كله. رقم 3 والخطيرة أيضا في موضوع يعني تصرفاتنا القاسية أو العنيفة أو اللي مش محسوبة مع أولادنا، ممكن ندخل أولادنا في المراهقة المنحرفة. يعني إيه المراهقة المنحرفة؟ يعني قدامك زي الفل لغاية ما تقدر تبقى أقوى من كده، بعد كده بقى تدخل في إطار تاني مختلف تماما عن اللي أنت ربيتيه. يا الله. علاقات بخروجات، مش يعني يمكن امبارح او الاسبوع اللي فات ده شايفين القصه اللي موجوده في مصر على البنت اللي عندها 15 سنه لبسها ايه ودهست البنت اللي قتلتها. دي وبتقول لك هي عايشه بقى لها اكثر من 8 سنين مع صديقها ده. فالموضوع ده خطير جدا جدا حقيقه. هو يعني يعني لما زميلها في بندفع المدرسه، ما اولادنا قالوا ان هو صديقها في المدرسه سنه بسنه وان هم صديقه في يعني المدرسه اصدقاء مع وبتكمل له العائله. اسرارها. يعني اشياء كده، يعني هي كل ده كلام مش مظبوط. ان في الاخر عندنا مراهقه منحرفه. المنحرفه ايه؟ عن الدين، عن القيم، عن يعني حتى الاعراف اللي موجوده في المجتمع. فاحنا محتاجين نوصل لمرحله المراهقه المتوافقه المتكيفه، اللي تعرف ان هي هتغلط، بس المساحه دي ماما مش راضيه عليها، لانه انت انسانه افضل من كده، انت انسان احسن من كده. طب راجع نفسك، طب حاول تشوف الامور كده. لما بتعامل مع اولادي في سن المراهقه بمزيد من الاحتواء ومزيد من الاحترام ومزيد من التقدير ومزيد من الحنان والحب، اللي يحس ان انا زعلانه، بس انا بنفس الوقت ما اديتلهوش الشكل القاسي او الشكل العنيف او الشكل، ان هو في الاخر هيفهم السلوك العنيف او السلوك المتسلط او السلوك القوي ده او المتحكم ده. انت بتكسري ارادتي، طب انا اللي هكسر ارادتي. فهي دي بندخل في تكسير عظام، معركه تكسير على الفاضي. للاسف. في الاخر خسرنا الولد وخسرنا القيم اللي احنا عايزين نربي اولادنا عليها. فدي تمام نقطه مهمه جدا، ان تمام. احنا نتعامل باعتدال مع اولادنا. هدوءنا لازم يكون برضه هدوء نسبي، يعني مش مطلوب من البرود او التبلد، لا، الهدوء النسبي. في عندنا كل او ولد من اولادنا له اسلوب او له مفتاح للتعامل.
فتعادم يعني هي تعميم المفاتيح، تعميم المداخل. في عندي مثلا بنت عاطفيه، انا اذكر ان مثلا كانت احد من بناتي عاطفيه جدا، كلمتين بوستين كده بتستسلم لي، فلقيتها مره كده طالعه عايزه تلبس يعني بنطلون دي شيء طبيعي، ما عملتش كده اوديها طبيب نفسي. ليه؟ لانه دي مرحله فيها الضغط عليها من الاحتياجات ان هي تظهر انوثتها، لا تتشاف، لا كذا لا كذا. أيوه. فهي لما عملت كده لما وصلت لغايه الباب وحاطه شويه مكياج وكذا، اخذتها في الحضن وطبطبت عليها وكذا، قلت لها وشوفي في المرايه شكلك كده بيرضي الله سبحانه وتعالى؟ قالت لي لا. خلاص راحت غسلت وشها ونزلت. فده مدخلها. بينما مثلا حد تاني لا مدخله عقلي، التالت لا مدخله ممكن يبقى فيه ان ناخد وندي مثلا مره ومرتين وثلاثه واربعه لغايه ما نتفاهم مع بعض. انا بالظبط. اقصد طيب. تعميم الاساليب على المراهقين خطيره جدا، مقارنه المراهقين ببعضهم خطيره جدا، عدم احنا تغيرنا واكتسابنا للاساليب الصحيحه المناسبه اخطر. طيب. نعم. دي نقاط مهمه جدا. طيب قبل الختام يا دكتوره، عايزه اناقش امرين في عجاله. الامر الاول السوشيال ميديا، ويعني هوسهم بيها وقعدتهم عليها على طول، وكل شويه ينزلوا صورهم وصوري مش عارفه عامله ايه، وعاملي بقك مش عارفه ازاي، وانت تصور ازاي، واحلق شعرك ونزل صور ايه، ويعني والعضلات والجيم والحاجات دي كل حياتهم بقوا بيحطوها على السوشيال ميديا والستوري والانستجرام والتيك توك. وانا خلاص يعني، ولاقي تعليقات بقى من بنات وولاد، وهي تعلق وهو يعلق. اعمل ايه في موضوع السوشيال ميديا دي؟ يعني اقطع عنهم النت، ما اشحن لهمش باقات، ولا اتصرف ازاي؟ هنقطع عليهم في فترات يعني ما تقلقيش، بس هي الاهم من قطع النت حقيقه يعني لازم تعرف ليه هو المراهق بيسلك السلوك ده. دايما الدافع لازم يكون واضح قدامي، زي ما قلنا ان انا افهم تصرفات المراهق من وجهه نظره. هو عنده رغبه في الاستقلال، عنده رغبه في انه هو يبقى منتمي لمجموعه، منتمي لاقران شايفينه متجاوب معاهم، يعني بيثنوا عليه. ده احتياج فطري حقيقي عند اولادنا. فهو بيلجأ لعالم السوشيال ميديا. ليه؟ لأنه هو موجود ورا الكاميرا، بيكتب اللي هو اللي عايزه، بيقول اللي هو، بيلبس اللي هو عايزه، بيجاري الناس اللي موجودين، فبيحس بالمتعة، بيحس بالإثارة، بيحس بإن لا أنا مقدر، أنا لا واو ده أنت إيه شكلك جميل، ده أنت إيه ده تحفة، جبت منين الكلام ده. فبيحس بقيمته أو بيحس بذاته. فالصراع الداخلي عند أولادنا بين إن هو الرغبة في الاستقلالية والإحساس بالأمان والدفء، وإن الناس فهماه، ماما أصلا مش فهماني، أصلا ماما دي من زمن قديم، لا بابا ده في عالم تاني، بابا طول النهار مرهق، لما باجي عشان أكلمه بيقول لي أنا مش فاضي. ولما احيانا بيقول بعض الاباء بيمسكوا الموبايل كمان، يعني كمان بيزودوا الطين بله. فانا شايفه ان ماما معها الموبايل وبابا معه الموبايل، واخواتي الصغيرين لسه اللي بيرضعوا معهم الموبايل، وانا ما معيش الموبايل، دي جاي تقطعي عليا النت والكل اللي معه الموبايل. فدي نقطه خطيره جدا، ان يعني في احتياج حقيقي، في رغبه، وفي مناخ عام كله ماسك الموبايلات في ايده، وفي حاجه خطيره جدا ان انا عندي فراغ. لا وانا عندي فراغ، ما هو احنا كشباب لسه صغيرين اطفال او مراهقين عندنا فراغ. فين الرياضات؟ فين الحاجات العقليه؟ فين الميول؟ فين الاهتمامات؟ فين يعني القدره على ان اطلع من قوقعه اللي قاعده على الكنبه وبكتب وبعمل وبسوي، الا ان انا فعلا ابقى شيء منتج او شخص منتج في المجتمع. في كثير من الامهات كل فهمهم ان انا اطلع شخصيه سويه عن طريق التحصيل الدراسي، يدخل يجيب لي من الدرجات النهائيه، وبعدين بقى ايه يخلصنا من التحصيل، ايه قاعدين نعمل ايه؟ مفيش حاجه يعملها. شيء طبيعي ان السوشيال ميديا دي عالم مغري بالنسبه له، وعالم ممتع ومدهش ومتلاحق. انا مش قادره اوفر له في الواقع اللي وما ربيتوش على كده. على فكره برضو دي تربيه من الصغر، ان انت يبقى لك جدول فيه ترتيب للاولويات وترتيب للاوقات. فهو المسكين لما بيمسك الموبايل وعنده سنتين، علشان انا بطبخ، ولا علشان انا بتسوق، ولا عشان كذا، اتعلم الارتباط بهذا العالم ومش مرتبط بيا. ولما احيان كتير بنكبر شويتين وبيبقى معايا الايباد وبيبقى معايا ده عشان اكلم ماما او افضفض معها او بابا، مش اصلا مشغوله معها برضه هي الايفون. فهي دي الفكره، ان احنا صار عندنا الواقع الافتراضي بدا يتغول بشكل وحشي على علاقاتنا داخل البيت، على علاقاتنا النفسيه، فاستحوذ على اولادنا. فتيجي تقولي ايه؟ طب ابني بيتفرج على ايه؟ طب بنتي بتعمل ايه؟
طب ليه هي بتعمل كذا؟ طب ما انا تركت لها المساحه دي لغايه ما قدرتش اساسا احط يعني ضبط للتعامل مع السوشيال للأسف ميديا. هقطع عليهم للأسف يا النت مش دكتور. صح، هضربهم مم. لا. ده انا ممكن لو والله يعني حاطه برنامج ومن هم صغيرين نتفاهم مع بعض، هحط بقى يعني ضوابط وقواعد للتعامل مع السوشيال ميديا، مثلا في مم. وقت النوم، وقت مم. الصلاه، وقت الاكل، وقت الكذا، فالكلام ده وانا ابقى قدوه في هذا الامر. ما اه بقاش انا قاعده على الاكل وحاطه الموبايل، ما بقاش انا مثلا الاب اللي قاعد على السفره على او مثلا عايزه مع الاولاد، اصلا أنا عندي والشغل فين اللي انت بتطلبي منه ان تبقي قدوه وتقولي له بالظبط. هو نظم مم. اوقاتك ونظم اولوياتك، وهو ما فيش شايف الا الفوضى داخل البيت. بالظبط تمام. طيب دي دكتورة، خطيره احنا جدا حقيقه. اخيرا احنا ما ينفعش ننسى الام المسكينة الغلبانة اللي تعبت، اللي واقفة في وسط الولاد وبيجي عليها لحظات بتنهار فيها وبتبكي، بتقول انا خلاص فاض بيا، ما عادش في ايدي حاجة اعملها، اعمل ايه، تعبوني جننوني، كل الكلام وكل المشاعر والانهيار النفسي اللي بتوصل لكتير من الامهات بسبب أبنائهم وبناتهم في مرحلة المراهقة اللي تعبوني وجننوني وبهدلوني. تقول لها إيه؟ تعمل إيه؟ تحافظ على توازنها النفسي إزاي؟ ولا بتقولك طب والله خلاص أنا سبتهم، أنا ما عنتش هعمل لهم حاجة ولا عنت هنصحهم، ولا تفضل تحرق في نفسها لحد ما توصل للاحتراق النفسي؟ لا ده احنا نوديها يعني اي اقرب عياده نفسيه او اقرب استشاري نفسي حقيقه، لانه احنا لما بنوصل لمرحله اليأس والحزن والتعب وان احنا مجهودنا ضاع، وممكن يكون مجهودنا ده اساسا ما كانش في الاتجاه الصحيح. مم. فدي خطيرة جدا حقيقة، إن بتأثر على الناحية الصحية والناحية النفسية للأم. وبعد كده بنحصد إحنا الأمهات بنحصد هذا الأمر مش أولادنا. يعني أولادنا هيبقى لهم حياة تانية وينفصلوا عننا ويكبروا وخلاص ويبتعدوا. إحنا اللي هنحصد النتائج دي لو أنا طول الوقت بضغط على نفسي بزيادة. أنا حقيقة بتوجه بكل الأمهات، يعني أولا اليأس والقنوط من إصلاح أحوال أولادنا دي مش من سمات المؤمن. إحنا طول ما إحنا بندعي الله سبحانه وتعالى وبنستغفر لذنوبنا، لأنه إحنا كأمهات وآباء يمكن قدمنا اللي عندنا، ما قدرناش يعني ما قصرناش، ممكن ده اللي عندنا، فاللي عندنا ده ما سدش الفراغ، ما عملش مم. حاجة، فبنستغفر الله سبحانه وتعالى إن هو يرحمنا ويرحم ضعفنا في هذه الفترات دي كلها. مم. والله لو أنا لمست في أخطاء حقيقية أنا تغفلت عنها أو تجاهلتها أو ما خدتش بالي منها، سواء من الأساليب أو بفهمي للأولاد أو تعاملي معهم، أنا هعتذر لهم، لأنه ده حق علي يتسأل عليه يوم القيامة. ده أيضا بيشيل عني مم. عبء كبير جدا، لأنه أحيانا كتير إحنا داخل نفسنا لا إحنا مقصرين وإحنا أهملنا في هذا الأمر وإحنا ما لحقناش أولادنا، فده مم. بيزود علينا الضغط النفسي أكتر، لأنه أنا بالظبط. بشوف النتائج اللي مم. هي الكارثية اللي أنا بشوفها. فأنا باخد الأول علاقة مع الله سبحانه وتعالى، استغفار ودعاء مم. والله سبحانه وتعالى توبة نصوحة حقيقة على التقصير اللي فات. مم. بعتذر لأولادي لو أنا أخطأت في حقهم، بحاول على قدر الإمكان أرمم اللي أقدر أرممه. لو ما قدرتش فعلا أوصل لمرحلة الاتزان النفسي، أيوه. أبقى أنا راضية عن نفسي أو حتى أقدر أكمل الطريق صح، فحقيقة هنا بنحتاج المشورة النفسية من حد متخصص لأمهات المراهقين. مم. وكان دايما بيعجبني حقيقة يعني في سلسلة كده اسمها سلسلة شرب الدجاج، يمكن حكيت لك مرة عليها اه. كتير. هاي الشوربة دي كتير كتير لذيذة، يعني بتجيب تجارب من الأمهات، مثلا فيها هي سلسلة، فيها مم. مثلا سلسلة أمهات المراهقين، آباء المراهقين، أمهات الأطفال، تمام. تجارب على مستوى العالم كلها. مم. إزاي فعلا إحنا بنبقى لما بنقرأ تجارب بعض مم. نتعلم. بتشوفي إن في ناس قطعوا شوط، هي تجارب حقيقية، قطعوا من جميع أنحاء العالم، قطعوا شوط في مرحلة التقصير، في مرحلة الزعل، في مرحلة الحزن، في مرحلة مم. حصد مم. النتائج السيئة، في مرحلة إن إحنا دلوقتي في مرحلة الاحتراق النفسي. إزاي قدروا يطلعوا منها؟ إزاي قدروا يتخلصوا من هذا الأمر؟ أو إزاي قدروا يتخلصوا من بعضها؟ فهذه القصص ملهمة حقيقة إن الواحد يتغير بالتأكيد. ويتعلم. شرب الدجاج دي كان اللي هو اللي صاحب العادات السبع اللي اسمه ستيفن كوفي هو المسؤول عن هذه مم. السلسلة. فيا ريت والله يعني الأمهات برضو من باب المعرفة ومن باب الوعي ومن باب إن أنا ألحق حالي وألحق أولادي، لازم نقرأ في أمثال تمام. القصص، لأنه مم. هتقويني وتعلمني إن الطريق لسه يعني ممتد طالما لسه أنا عايشة.
بالتأكيد. باشكر حضرتك في النهاية الدكتورة منى صبحي، دكتوراه في التربية ورئيسة المنتدى العالمي للفكر والثقافة، على وجودك معانا، شرفتينا ونورتينا. ندعو الله سبحانه وتعالى بالهداية والصلاح لأولادنا. ونقطة مهمة أكدت عليها دكتورة منى، إن إحنا لازم نعرف خصائص المرحلة دي علشان نعرف نتعامل معاهم. إحنا في بعض الأمور التربوية والنفسية إحنا بنجهلها، وبالتالي بيصدر مننا أخطاء ممكن تكون غير مقصودة، ولكن هي ناتجة عن جهل مننا لخصائص المرحلة دي. إحنا لازم نقرأ ونعرف ونتعلم إزاي نتعامل مع أولادنا في المرحلة دي علشان تعدي بأمان، ونعرف نفسيتهم محتاجة إيه علشان برضو نعرف نتعامل معاها. ولكل أم شايفة إنها خلاص تعبت ما بقتش قادرة أو فقدت الأمل، لأ، لازم إن إحنا يكون عندنا صبر وعندنا ثبات، وندعي الله سبحانه وتعالى مرارا وتكرارا بصلاح أولادنا، وإن ربنا يقوي ظهرنا. التربية مش هتخلص النهاردة والنتيجة هتيجي بكرة، لا، احنا علينا السعي المستمر والدعاء، والنتيجة دي بتاعت رب العالمين. هو ان شاء الله اللي هيكرمنا في اولادنا ولا يضلنا فيهم ابدا يا رب العالمين. ربنا يفرح قلوبنا بهداية اولادنا وبناتنا وبنات المسلمين اجمعين يا رب العالمين. انتهت حلقة قوارير اليوم، والى ان نلقاكم نترككم في رعاية الله وامنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.